هقول لك على حاجة يا ولد عمي، محدش يشقي معاي ومحدش هيديك عرقه إلا أنت تشقى وحدك وتتعب وحدك وفي الآخر هتلقى. تبعني يا ولد عمي، محدش يشقي معاي، محدش ادالك قطرة الملح دي غير بشقاك وتعبك. صدقني يا ولد عمي ما حد هيوقف جنبك ولا حد هيديك قطرة الملح دي غير لما تشقى وتتعب. صدقني يا ولد عمي مش هتلقى حد يوقف معاك في زنقتك ولا في شدتك غير دراعك وغير نفسك. صدقني يا ولد عمي لو ما شديتش حيلك ووقفت على رجليك وثبت على أرض صلبي وكان ظهرك عمود من خرساني، صدقني يا ولد عمي محدش هيوقف معاك ومحدش هيساعدك ومحدش هيكون عون ليك غير دراعك وسندك. وببعض الأحيان عيالك إذا طلعوا زيك عارفين الشقا وعارفين التعب وعارفين إيه إنه أبوهم شقي وأبوهم وقف على أرض صلبة وأبوهم كافح وقعد، صدقني يا ولد عمي محدش هيديك قطرة الملح دي غير دراعك وجسمك ووقفتك في زرعك وشدة حيلك في زرعك. صدقني يا ولد عمي محدش هيوقف جنبك غير نفسك. صدقني يا ولد عمي خد بالك من نفسك وخد بالك من صحتك وخد بالك على أرضك وخد بالك على شغلك وخد بالك على زرعك وخد بالك على نفسك، لأنه مش هتلقى غير نفسك. في بعض الناس هتقول كلامك صح يا أبو العمدي وبعض الناس التاني هتقول لا، بس أنا بقول للناس اللي أنا قلت لهم دراعك وشقاك ونفسك هم نفسك ده هو الصح. عشان وقت الشدي مش هتلقى حد يوقف معاك، وقت الشدي مش هتلقى حد يكون عون ليك، وقت الشدي محدش هيوقف غير نفسك. في ناس هتكذبني وفي ناس هتصححني، بس والله نقطة الملح اللي انت بتدور عليها دي اقسم بالله المشقيت وكفحت وساعدت نفسك بنفسك ما هتلقى حد. صدقني اللي ما بقيت واعر وبقيت صعب في دنيا صعبة قسما بالله ما هتلقى حد جنبك، لكن تكون عون نفسك بنفسك وتكون أدبك في نفسك قسما بالله هتلقى الخير كله. صدقني يا ولد عمي محدش هيوقف غير دراعك. صدقني يا ولد عمي محدش هيكون حبيب ليك غير نفسك ورب العالمين اللي هو مع يساعدك. رب العالمين قبل كل شيء، رب العالمين فوق كل شيء، رب العالمين هو كل شيء، ولكن رب العالمين اداك الصحة عشان تكون عون لنفسك ولنفسك. صدقني يا ولد عمي لو ما ساعدتش نفسك بنفسك هتضيع. صدقني يا ولد عمي لو ما وقفتش وجبت قطرة الملح دي مش هتلقى حد يساعدك. صدقني يا ولد عمي كن عون لنفسك.